بالنسبة للترشيح ديال السي محمد بودريقه والفوز ديالو برئاسة الرجاء بالاجماع من طرف المنخرطين النادي ومن طرف الحكماء وايضا من طرف جميع الفعاليات الرجويه لعدة اسباب. اولا محمد بودريقه بالجامعة عضو جامعي، هذا العامل الاول. العامل الثاني بحكم انه تيعرف الجامعة وتيعرف البرمجة وتيعرف العصبة وتيعرف déjà عنده منصب الداخل. كاين الان un président اللي غيدافع على الرجاء عكس الموسم الفارط، المواسم الفارطه اللي كان سي انيس محفوظ البدراوي اللي مرات واحد المرحلة صعيبة واللي ما كانش الفريق اللي كيلقى اللي غيدافع عليه. هذه من جهة. ثانيا الموسم الفارط كنظن بان الاخطاء اللي طحنا فيها باينة، التقنية ادارية ولا لوجيستيكيه. الان غيتعاود كل شيء من à zéro. بودريقه كل خصو يساندو، خاص جميع الفعاليات، لا الترات لا منخرطين لا جمهور. بالنسبة للاشياء التقنية غيجي مدير تقني ان شاء الله يا ربي، يجي مدرب الا بقى هذا ولا سواء un autre entraîneur اللي غادي يكون في المستوى واللي غادي يحددوا الاهداف المرجوة اللي تحدد على المستوى القريب والاهداف اللي تحدد على المستوى البعيد، منها ما هو تقني، الشق المالي، جلب المستشهرين، لان المشكل ديال الاستشهار في المواسم الاخيرة هو عرف مشكل. اما بالنسبة للجمهور كنقول لهم ساندوا الفريق. الان عندنا كاس العرش، النصف النهائي اللي كينتظر كل ما لعبناش النصف النهائي، كاينه البطولة ان شاء الله وكاين كاس العرش، وكل كل كل يد وحده منخرطين جميع الفعاليات، ونساو القديم، فكروا في جديد. الان الرجاء كتبني المستقبل، غنبداو بال étape par étape، غنبداو بال étape الاول، ال étape الثاني وال étape الثالث، وكل ما هو كيفيد النادي. واي واحد عنده ملاحظات على الفريق ما يبقاوش الناس يقولوا شي حاجة اللي هي ما كايناش. كل هو تقني، كل هو اداري، راه المكتب المسير هو اللي يتكلف به ان شاء الله. وانتظروا ما هو احسن، الكل يدير اليد في اليد واللي ما له هو ان شاء الله الرجاء في حاجة كما جاء في الرسالة الملكية. الفريق الرجاء راه الجمع العام كيمر في اجواء، كل كينتظر لهذيك الاجواء اللي مرت فيها، سواء اللي كان ضد وسواء اللي كان مع. وانتظروا ان شاء الله بان الفريق غادي يكون ما افضل ان شاء الله الموسم القادم. وصراحة يعني في هذه الظرفية هذه راه من الاحسن انه يكون بودريقه اللي يقدر يفك هذه المشاكل هذو اللي كاين حاليا، يعني بحكم الخبرة اللي عنده في المجال السياسي ولا في الرياضي، خصوصا في الرياضي، حيث سبق لي وداني الفريق العالمية وسيره حسن التسيير. فربما هو الانسب انه يعوض عزيز البدراوي، اللي صراحة عزيز البدراوي دار واحد العمل اللي ممكن نعتبروه جيد بما انه ما عندوش خبره في هذا المجال الرياضي. بصراحة يقدر بودريقه ان شاء الله يرجع الرجاء المكانة المناسبة ديالها ان شاء الله. نهائيا ما كاينش شي رجاء يقول لك انه راضي على النتائج الحالية، ماشي الحالية لكن شي على الاقل من 3 سنين ديال 4 سنين في هذا سميتو البدراوي والزيات ولا الاندلسي انيس محفوظ، كلهم يعني النتائج اللي كانوا في الفترة ديال هاد الرؤساء ماشي النتائج اللي كترضي الفريق صراحة والجمهور ديالو. وصراحة مش السي بودريقه نتمنوا انه يرجع الفريق المكان اللي معروف عليه، بحكم انه فريق كبير وعنده شعبية كبيرة، تلعب كره مزيانه، يعني الجمهور ديالو عنده طموحات كبيرة، وان شاء الله السي بودريقه نتمنوا خير انه يرجع لنا الفريق المكان المناسبة ديالو. صراحة اش غنقول لك، بحكم التصريحات اللي كيعطي حاليا الصحافة تيبان لينا باللي يعني الرئيس بودريقه ولا استفد من الاخطاء ديالو تقريبا، وكنتمنوا انه يستافد منهم اكثر ويرجع الفريق للمكانه المناسبة ديالو، وان شاء الله ان شاء الله تنتسموا خير في بودريقه، ان شاء الله يرجع الفريق للمكان ديالو ان شاء الله. قبل ما نتذكروا على المستقبل نتذكروا على بودريقه كبودريقه. بودريقه يعني كان عمل اخطاء، كان عمل اخطاء، ولكن الاخطاء اللي عمل هو الحب ديالو ديال الرجاء، ما لقاش اللي يوقف معاه، فهمتي؟ مثلا جيب جحجوح، جيب قديوي، جيب هادي، جيب هادي. وملي مشى دابا هو كنقولوا راه بودريقه هو اللي كفس على الرجاء، هو اللي دار، فهمتي، هو اللي خرب على الرجاء الى اخره. ما شفناش مثلا الالقاب اللي جاب هويا، خرج المغرب كله من طنجه، يقول كلشي غوت كاس الرجاء العالمي. باختصار هو دار اخطاء وجاي بغى يصلح الاخطاء. وصراحة يعني كنعرفوه رجاوي هذاك، فهمتي؟ انا كان معنا في 2003 في كاس العالم، وكان مريح حدانا تا هو رجاوي، ولا ولا في الرئاسة تا واحد الصديق ديالي قال لي هذاك كان مريح معنا في مصر، قال لي راه هذاك هو بودريقه، قال لي كان رجاوي هذاك، الحب ديالو ديال الرجاوي رجع له خطا. كنا نقولوا غرق هو اللي غرقها ولا هادي، فهمتيني. مستقبلها هو مزيان مثلا، يعني حيت دابا الكره ديال دابا كيخصك واحد رئيس يكون داخل على الفريق. قلت لك دابا حنا دابا الكره ديال دابا كيخصك شي رئيس يكون mafiosi، ماشي نقولوا mafiosi بدا يهضر الفريق. مثلا ديك الزمالك ديال مصر كتشوف ذاك منصور كتوقع شي حاجة فقط كينوض كيغوت. حنا جاونا جوج شحال من جريمة في هذه البطولة هذه. ها الماتش ديال الواد مع l'aller-retour كاين شي حاجة، كاين شي واحد ذكر جريمات يعني. بودريقه يتذكر عليك كل شيء. بودريقه بعدك كان المستقبل ديالنا شوية يكون مزيان ان شاء الله. هو عمل اخطاء وغادي يصلح، غيكون مزيان ان شاء الله. كنشوف هو جاي يصلح وكيعرف راسو راه اخطا، حنا ماشي اخطاء، يعني اخطاء ديالو هو الحب ديال الراجل اللي جعلو يدير داك الشيء. جيب الجحجوح، جيب القديوي، ما شحال ديال الفلوس هادي، وملي مشى قال لك غرقها، ما غرق والو. دابا كل كيقول لك شي شوف داك الشيء، الانجازات ديالو هو اللي جاب هذاك، الانجازات ديالو هو اللي جاب هذاك، وخرج المغرب من طنجه للقويره، الاكاديمية الى اخره، من طنجه للقويره كلشي تيغوت. وصراحة بالنسبة للكرة للرجاء ما هو اللي يصلح لها، هو الرئيس يصلح لها. حنا كنتحاربوا دابا حنا الرجاء.